اللهم في هذا اليوم اغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا فيه لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك. اللهم في هذا اليوم ارزقنا فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. اللهم في هذا اليوم صحة تعافي الأبدان وسعادة تمحو الأحزان ونسمات ملؤها الإطمئنان. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني ولقد ضللت ولا سواك يهديني ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني. يا رب اجعل عفوك عني دائم ورضاك علي قائم واجعلني عن الذنوب نادم ولباب توبتك قائم. اللهم امنحني القوة لأقاوم نفسي والشجاعة لأواجه ضعفي واليقين لأتقبل قدري والرضا ليرتاح عقلي والفهم ليطمئن قلبي. يا من لا تراه العيون ولا تخالفه الظنون ولا يصفه الواصفون. يا رب قوني بك حين يقل صبري ولا تتركني حين يغلب أمري وكن معي حين يضيق صدري ولا تحاسبني بقلة استغفاري. اللهم سخر لنا من الأقدار أجملها ومن السعادة أكملها ومن الأمور أيسرها ومن الرزق أوسعه ومن العلم أمسعه